فهمتي، هاد الساعة كلشي مزيان الحمد لله. الساعة كاين الامن، كاين كلشي مزيان الحمد لله. هاد الساعة كلشي مزيان. ولكن صافي، لا هادشي. لا، اش ناقصك باش تكوني حسيتي كلشي مزيان؟ بخير كلشي مزيان. هو الحمد لله اللي صبر، فكر فكر. شنو هي الحاجة اللي تقدر تزاد هذا الخير كامل باش تكون بخير؟ هو داك الشيء بخير، بنادم خصو يخدم. انا كنخدم عا في الديور، هو هادشي اللي كاين. كنخدم عا دابا يلاه جاية. شنو هي الحاجة اللي كتعجبك؟ شنو هي الحاجة اللي تزادت على حياتك وخلات حياتك احسن؟ والحمد لله كلشي مزيان مع الخدمه، انا خدامه كلشي مزيان. هادشي اللي بنتي اللي عرفته صافي الحمد لله. هادشي اللي ولاية ثانية. donc مزيان.